السلام عليكم ورحمة الله، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. اليوم جايب لكم طريقة تسجيل دخول في موقع VK لاختراق قناة Clash of Clans. ندخل ال Google Chrome، راح اخلي لكم الرابط اسفل الفيديو. نروح اللي هنا تسجيل او sign up for VK، يطلع لك بالانجليزي. نكتب الاسم الاول اي شي، اسم العائلة اي شي، ذكر او انثى، وتدوس تسجيل. يعطيك هذا الكود، لازم تدخله بهذا الفراغ QZAD4. هنا راح تخلي رقم تليفونك، يدزولك عليه رمز، بس تخليه تنفتح عندك الصفحة الرئيسية مال VK. وموجود الشرح مالتي مال اختراق قناة Clash of Clans على قناتي، تقدرون تشوفونه، وهمين راح اخليلكم اياه جوا الفيديو، راح اخلي الرابط مال الشرح اختراق. وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وان شاء الله تستفادون منه. اذا عجبك الفيديو سوي like، اذا ما عجبك الفيديو سوي dislike. لا تنسى الاشتراك بالقناة، اهم شي الاشتراك حتى استمر بتنفيذ طلباتكم، اي شي تحتاجونه ان شاء الله. السلام عليكم.